السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وتلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد. اليوم الفيديو ديالنا عبارة على وصفة وصفة لعلاج السعال او شدة البرد فقط مكونين اللي عندنا كاملين في المنزل ديالنا، ولكن ما تنعرفوش صراحه الفوائد ديالهم. واليوم جيت باش نوريكم شنو الفوائد ديالهم. وقبل ما غادي نطرقوا الوصفه وقبل ما نقول لكم المقادير ديالها، بغيت نقول لكم هبطوا شويه لتحت وخليوا لي واحد لايك واشتركوا معايا كذلك في القناه، وغتلقاو واحد الجرس وركوا عليه باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالي. وتنشكر كاع الناس اللي جاو عندي لهكا الواتساب والفيسبوك تواصلوا معايا، تنقول لكم شكرا شكرا. وكاع البنات اللي طلبوا مني وصفات ان شاء الله غادي نديرهم لكم في القناه. وكنقول الناس اللي باقين ما مشاوش عندي الفيسبوك والانستغرام نقول لكم غنخليه لكم في صندوق الوصف. غتهبطوا صندوق الوصف وغتلقاو تماك الفيسبوك ديالي والانستغرام. ومرحبا بكاع الناس اللي بغات يتواصلوا معايا تماك ويتعرفوا عليا اكثر. تما تنحط وصفات، كنحط صور، كنحط شحال من حاجه ما كنبارطاجيهاش في اليوتيوب كنحطها تماك. مهم ندخلوا دابا الوصفه على بركه الله باش ما نطولش عليكم بزاف ديال الهضره. بالنسبه اليوم الوصفه اللي قلت لكم هي وصفه لعلاج الكحبه او السعال او شده البرد اللي كتكون هكا في الولادات الصغار او حتى الناس الكبار. بالنسبه لهاد الوصفه فعاله جدا جدا، كيف ما قلت لكم كانت كديرها لنا جده. وصراحه كنا غير هكا تنكحبوا تصايبها لينا، والغد لي كنحسوا بواحد التحسن رائع. وقلت علاش لا ما نشاركهاش مع الناس. بالنسبه للمكونات اللي كاين في هاد الوصفه ما هما ساهلين ماهلين، غير جوج مكونات. اول مكون وهو الكمون البلدي. ضروري البنات يكون كمون بلدي ويكون مدقوق على الايد باش هكا نعرفوا شنو كناخذوا. غناخذوا منه واحد المعلقه كبيره ديال الكمون. وتما عندي زيت الزيتون، حتى زيت الزيتون حتى هو ضروري خاصو يكون حر. كنأكد عليها حر باش هكا تكون الوصفه ناجحه 100%. راه ما كاينش محسن من الحاجه كتكون يعني حره وبلديه كتنجح لينا 100%. بالنسبه للمكونات غير جوج مكونات وساهلين ماهلين يعني في الطريقه ديالهم. فقط كناخذوا ديك 3 معالق ديال زيت الزيتون كنخلطوها مع ديك المعلقه كبيره ديال الكمون البلدي. كيف ما قلت لكم يكون مطحون على الايد، هذه هي اهم حاجه. كنخلطوا هذوك المكونات. وبالنسبه للطريقه بالنسبه يعني كيفاش غادي ناخذوا هاد الوصفه كتخاد بالليل، يعني قبل النعاس. قبل ما نعسو كناخذوا واحد معلقه حتى جوج معالق، يعني على حساب الشخص اللي غياخدها. الا كان دري صغير يعني غادي يقدر ياخذ لكم غير معلقه كبيره. الا كان يعني شخص كبير غادي يقدر ياخذ من جوج معالق حتى 3 المعالق. المهم هاد الوصفه كتعطيكم شي جوج معالق هكاك كبارين وشي شويه، يعني شي جوج معالق كبار ونص مثلا. يعني الا كان شخص كبير غادي يقدر ياكل هاد الكميه كامله، كان شخص صغير غادي يقدر ياكل لكم غير معلقه. بالنسبه لهاد الوصفه كتبعوها لمده ديال 3 ايام، يعني كديروها نهار الاول، نهار الثاني، ونهار الثالث. وان شاء الله غتشكروني وغترحموا عليا لهاد الوصفه. هاد الوصفه ناجحه 100%، كتحيد السعال. يعني السعال اللي تيكون بشده في الدراري الصغار او حتى الناس الكبار. كيف ما تعرفوا ان دابا البرد يعني على الابواب، او نقولوا كاع راه دخل. يعني الوليدات ديالنا تيمرضوا وحتى الناس الكبار حتى هما تيمرضوا. ديروا لهم هاد الوصفه، راه سهله ماهله، يعني جوج مكونات ما فيهاش شي حاجه اللي بزاف. وجربوها وردوا عليا الخبر في لي كومونتير. كنتمنى لكم الراحه وكنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه. وكيف ما قلت لكم ما تنساوش تواصلوا معايا على الفيسبوك وعلى الانستغرام باش هكا نزيدو نتعرفوا على بعضياتنا كثر وكثر. وشنقول لكم شكرا شكرا على الدعم ديالكم. وكيف ما العاده لي لايك والبارطاج. السلام عليكم.